اليوم بتكلم عن شخصية نقول كلمة بطل قليلة فيها. كان اجتماع في تونس للمحامون العرب في أرض الحرية، في أرض حرية إبداء الرأي. هذا الاجتماع كان لا يوجد للسعودية ممثل ولا لقطر، فأعضاء الاجتماع استغلوا هالنقطة. الاجتماع اللي انشروا بفلوس وحطوا نقاط إدانة للسعودية وقطر ومدري دول الخليج، يتكلمون في الاجتماع على السعودية. فوقف هذا البطل الله يعطيه العافية وألجمهم. البطل ممثل لدولة الكويت الله يعطيه العافية، لما تكلم عن السعودية وقف وقال السعودية دولتي، قطر دولتي، كل الخليج دولتي. استغليتوا انه لا يوجد ممثل لهم لكي لا يرد لكم، لكن انا ممثلهم هنا وتكلم. الله يعطيه العافية. هذا اسمه الحميد السبيعي، ما قصر، كان ند لهم، تحية له والف شكر له. اذا عجبك الموضوع اعجاب، اشتراك في القناة، وسنابي راح احطه هنا للمتابعة.